ما عرفتش صراحه شي حاجه واقعه في هذا العالم ديال اللقاحات. كل مره كتخرج شي شركه كتقول بانها راقبت من لقاح محتمل لفيروس كورونا وانهم داروا التجارب على البشر وفعلا لقاو نتائج اللي هي جيده، وفي نفس الوقت منظمه الصحه العالميه كتقول بانه اللقاح ديال فيروس كورونا كوفيد 19 باقي بعيد جدا وممكن اننا ما نلقاوش. باش شحال ديال الوقت غادي خصنا باش اننا نتسناو هذا اللقاح؟ وشنو هما العمليات ولا المراحل اللي خصها يدوز منها هذا اللقاح؟ وشنو هما اقرب اللقاحات اللي قريب انها تخرج للوجود؟ ومش بصح كاينين هاد اللقاحات ولا المساله فيها بروباغندا اعلاميه وفيها اهداف ربحيه ماديه؟ جاوبنا السي مزاج. اهلا ومرحبا بكم في حلقه جديده من برنامجكم مزاج. في البدايه باش نتفاهموا على شي حوايج الناس اللي كيتشافاو من فيروس كورونا كتعاونهم مناعتهم الذاتيه ولا بالمساعده ديال ادويه ديال امراض اخرى، بحال مثلا في المغرب كيتستعمل هيدروكسيد كلوروكين، ولا بلايص اخرى علاج الايدز ولا الملاريا ولا الايبولا وغيرها من الاشياء. لكن هاد الادويه كامله كتبقى غير فعاله وفقط كتعاون نسبيا. كيبقى الدواء الفعال لهذه الجائحه هو ايجاد اللقاح المناسب لفيروس كورونا كوفيد 19. طريقه عمل اللقاح كالتالي: كنحاولوا اثاره الجهاز المناعتي بطريقه امنه باش انه يفرز مضادات حيويه لواحد المرض معين، وكيترسخ هذاك المضاد في الذاكره المناعتيه باش فين ما جاك نفس الفيروس ولا نفس المرض كتلقى ان المناعه ديالنا واجده باش انها تحاربه. نفس الشيء اللي كنا كنديروه في الصوت ديالنا مع الجلبه ديال بوشويكه ولا بوحمرون كنحاولوا اننا نحقنوا الجسم البشري بواحد العنصر بيولوجي اللي كيتنافر مع المرض ولا الفيروس اللي عندنا، ولا كنحقنوا الجسم بواحد الصيغه ولا نموذج من الفيروس بحد ذاته، لكن هذيك الصيغه كتكون ميته او ضعيفه باش الجسم ديالنا يتغلب عليها ويفرز المضاد الحيوي المناسب ويقضي على المرض. لذلك فايجاد لقاح مناسب وفعال وامن يستلزم مده طويله وفعاليه ومرحله جد دقيقه كتكون ما بين 10 حتى ل 20 سنه، لان اللقاح كيخصو يمر بمجموعه من المراحل. اولا كيخصك تلقى الطريقه ولا الفكره اللي ممكن تخدم في اطار ابحاث اكاديميه، ثم تجارب مخبريه، ثم كندوزو لثلاثه المراحل من التجارب السريريه اللي كتطلب سنوات، عاد كنجيو للتصنيع والموافقه الدوليه، عاد التوزيع. بلاتي واش الناس كتموت وانت كتقول لي حتى 2036 عاد ممكن انهم يلقاو لقاح؟ شتي السي احمد الله يهديك. طبيعي جدا، وهذه هي المده المعتاده اللي كيدوزها المجتمع العلمي قبل ما انه يخرج واحد اللقاح معين. لكن في هذه الظروف وهذا السياق العالمي اللي واقع لنا دابا، العلماء كيحاولوا انهم يقلصوا هذه المده في 11 شهر فقط. لكن كيف ما كنقولوا السرعه تقتل، وخاص يكون اختيار مناسب فعال وامن للقاح اللي غادي نستعملوه، خصوصا اننا هنايا كنتعاملوا مع تفاصيل الخلايا والعناصر الجينيه. يعني خطا بسيط يقدر ندفعوا الثمن ديالو غالي اكثر من الفيروس بحد ذاته. وهنا ايها المشاهد الكريم غادي تكون طاحت في بالك واحد الفرضيه قويه كتقول بانه فيروس كورونا كوفيد 19 ممكن انه يكون خطا داروه علماء فاش كانوا كيحاولوا انهم يلقاو لقاح للفيروس ذا المناعه المكتسبه السيده. Alors, nous sommes arrivés à la conclusion qu'effectivement il y avait eu une manipulation au sujet de ce virus. C'est-à-dire, À ce modèle, on a par-dessus ajouté des séquences notamment du VIH, le virus du sida. هذه الفرضيه صرح بها لوك مونتانيي الحائز على جائزه نوبل. لذلك العلماء كيفكروا في طرق اخرى اللي ممكن انها تكون امنه وبعيده على هذا الخطر. مثلا في بريطانيا كيحاولوا العلماء انهم ينقلوا الذاكره المناعتيه ديال الشخص اللي كان مرض بفيروس كورونا وتشافى، ينقلوها لشخص اخر اللي مريض بها باش انه يستافد منها ويقدر انه يقوي الجهاز المناعتي ديالو. وهذا امر يدعو الى التفاؤل، لانه هذه الطريقه نجحت في انها تداوي 50% من الحالات المتوسطه الخطوره. ما فهمتش زعما كيفاش البلازما كيفاش كتخرج؟ كتخاد البلازما من الدم ديال الشخص اللي كان مرض بفيروس كورونا وداواته مناعته الذاتيه، وهذا الشخص خصو يكون مختار بعنايه، وكتوزع هذه البلازما على 3 ديال الاشخاص، كل واحد منهم ممكن انه يتبرع 2 مرات في الاسبوع، لكن 24 مره فقط في السنه. صحيح ان البلازما من قبل ساهمت في علاج امراض بحال انفلونزا الخنازير وفيروس سارس اللي هو من نفس فصيله فيروس كوفيد 19، لكن البلازما كتبقى اليه علاج لا غير، ماشي لقاح. وحتى العلماء الاستعمال ديالهم لهذه الطريقه هذه كيبقى اعمى، لانهم ما فاهمينش كيفاش ممكن انهم يديروا نفس الشيء اللي كيديروه الخلايا وينتجوا هذاك اللقاح اللي هو مناسب ومثالي باش يعالج واحد الفيروس معين. طبعا غادي تكون كتسال ايها المشاهد الكريم على اللقاحات اللي كيتنشروا في وسائل الاعلام كل مره، لانهم راه قربوا يلقاو لقاح هادو بداو كينتجوا فيه وغيره من الاشياء. وغنفهموا السياق ديال هادشي وحده بوحده. في 22 ابريل 2020 البشرى قادمه من الولايات المتحده الامريكيه من لقاحين
الإينو 4800 والأمان ان اي 1273 اللي صنعته شركة موديرنا الأمريكية. هاد اللقاحين بجوج كيتشاركوا في اعتمادهم لنفس التقنية اللي هي نيوكليك اسيد فاكسين. القيمة المضافة ديال هاد التقنية هي أنها كتبرمج الخلايا في حد ذاتها باش أنها تنتج مضادات حيوية للفيروس. كتعتبر هذه الطريقة هي الأسرع لإيجاد لقاح لسببين. السبب الأول هو أنه ما إن أنك كتفهم الطبيعة ديال DNA ولا الRNA ديال الفيروس، ممكن أنك تبرمج خلايا منتجة لنفس الحمض النووي، الشيء اللي كيخليك تفهم طبيعة انتشار الفيروس داخل الجسم، شنو هما نقاط القوة ونقاط الضعف ديالو. والسبب الثاني لاعتماد هذه التقنية هو أنه ممكن ما يكونش عندك إيشانتيون د فيروس، ما يكونش عندك الفيروس بين يديك، لكن ممكن أنك تيليشارجيه. الله يهديك، تيليشارجي الفيروس ربط شويه استحمد الله يهديك. ممكن انك تيليشارجي، لانه العلماء استعنوا بطريقه اللي هي السيكونساج ديال الDNA باش انهم يديروا النمذجه للصيغه ديال الحمض النووي ديال الفيروس ويحملوه على الانترنت على شكل فيشي فاستا ولا فاست كيو. اللي بغى يحمل الفيروس على الحاسوب ديالو الخاص ممكن انه يلقاه حصريا على قواعد بيانات اللي ضخمه وعامه بحال مثلا جالاكسي ولا NCBI ولا جين برو. داكشي علاش بالضبط مورا 3 اسابيع فقط من نشر العلماء الصينيين لصيغه فيروس كورونا قدرات واحد الشركه اللي كتسمى انوفيو فارماسيوتيكالز انها تصمم لقاح محتمل للفيروس، واخا ما عندهمش ايشونتيون، ما عندهمش فيروس، لكن فقط حملوا هذيك الصيغه من الانترنت. ايوا صافي، ملي قضيه سهله لهاد الدرجه حتى حنا في المغرب ممكن اننا نصنعوا لقاح ديال فيروس كورونا، كاين ولا لا؟ غنجاوب بواحد الطريقه وقعت لينا فاش كنا كنقراو هاد التقنيه ديال سيكونساج ديال الDNA اللي كدار بالات متطوره بحال إلومينا ولا ايون بروتون. هاد الالات قلال وغاليين بزاف. عن حسن نيه سولت الاستاذ واش ما عندناش بي ولا اعمال تطبيقيه في هذا السياق هذا باش نتعلموا زعما نعرفوا حتى حنا نستعملوا هاد التقنيه. وهنا كانت الصدمه. كان الجواب ديالو اللي هو هاد الاله ديال إلومينا اللي كدير سيكونساج ديال الDNA هي ظاهره الثمن، كاينه وحده منها في المغرب، ما كايناش عند وزاره الصحه وما كايناش مختبرات علميه، بل كاينه عند رجل اعمال معروف اللي كيستعملها في المشروع ديالو الشخصي في انتاج الحليب ولحم الابقار. يعني حنا كمشروع طلبه باحثين ما عندكش فين تتعلم ولا انك تبراتيكي الحوايج اللي كتقراهم، كيبقى داكشي فقط نظري كتسمع به وصافي. على اي هذا موضوع اخر كيتعلق بسياسات الدول وميزانيه البحث العلمي اللي ممكن انني نرجع عليه في فيديو اخر. التقنيه ديال العلاج باستعمال الحمض النووي عطات نتائج موعوده وجيده نوعا ما على الحيوانات، لكن لان البشريه واقفه على انتاج لقاح، بعض المختبرات تجاوزت مرحله التجارب على الحيوانات وبدات كديرهم على الانسان. والمده المعتاده لتفعيل لقاح معين على البشر هي 8 سنوات، لكن مختبرات بحال ناشونال انستيتيوت اوف هيلث ولا موديرنا داروا رقم قياسي بحيث انهم فعلوا اللقاحات المقترحه ديالهم على البشر بعد 63 يوم فقط من اكتشاف الجينوم ديال فيروس كورونا كوفيد 19. وهنا كاين عده اسباب. الاول نقدروا نقولوا بانه كاين الدافع الانساني، لانه كاينه ناس كتموت وغادي خصنا لقاح، شئنا ام ابينا خصنا اننا نزربوا. السبب الثاني اللي هو مهم هو ديك النزعه القوميه، كلشي باغي يلقى لقاح الفيروس كورونا باش يتسمى في التاريخ بانه هو اللي انقذ العالم من واحد الجائحه التي لم يكن لها سابق. والسبب الثالث والاهم والاخطر من وراء تسريع عمليه انتاج لقاح هو الفلوس. مثلا شركه موديرنا للتكنولوجيا الحيويه ديال الفرنسي ستيفان بانسون حققت ارباح خياليه تقدر ب$1.5 مليار فقط لمجرد اعلانها انها بدات كدير تجارب سريريه على البشر، مع العلم انه هذاك اللقاح كيبقى لقاح محتمل لا غير. اما شركه روش للادويه فارتفعت اسهمها في البورصه العالميه ب 209% ب 17 مايو بمجرد الاعلان ديالها ديال انهم راه قربوا من فكره لقاح محتمل لفيروس كورونا. وكنسطر على محتمل لان منظمه الصحه العالميه صرحت بانه راه كاينين المئات ديال اللقاحات المحتمله، لكن راه كامله كيخصها دوز واحد العمليه دقيقه باش يكون هذاك اللقاح فعال وامن. نفس الشيء وقع مع شركه الجازوريه الايطاليه وشركه سيلايرون الكوريه الجنوبيه اللي حققوا ارباح اللي هي خياليه فقط باعلانهم لانهم راه فقط قربوا من لقاح محتمل او انهم دازوا مرحله التجارب السريريه. وللاشاره نفس الشيء وقع مع فيروس السارس، لكن ما إن أن الفيروس اختفى فجأة بقدرة قادر توقفات جميع الأبحاث ولحد الساعة ما كاين حتى شي لقاح لهذاك الفيروس. المرعب أيها المشاهد الكريم أنه في أبحاث حول هذا النوع من الفيروسات التاجية وصفوا العلماء هذا النوع من الفيروسات واللقاحات ديالها بأنها باك فاير، يعني أنه مني كتحاول أنك تهاجمها كتعاودك بنفس الطريقة. ممكن أنه هذاك اللقاح اللي كتعطيه الفيروس ممكن أنه يعطيه طفرة جينية، الشيء اللي ممكن أننا ندفعوا الثمن ديالو غالي ويقدر يؤدي بنا الكارثة
اسوأ من فيروس كوفيد 19 ولا سارس ولا الميرس، وغادي نوليو في بغيكه حله عمام. وهذه حاله نادره كتسمى في المجتمع العلمي بالانتي بادي انهانسمنت. الابحاث فيها بقى نادره وقليله، لكن العلماء واخدينها بعين الاعتبار وخايفين من النتائج المرعبه اللي ممكن انها تكون الى تم اختيار لقاح غير مناسب لفيروس كورونا كوفيد 19. لذلك صرحت منظمه الصحه العالميه انه صعيب اننا نلقاو لقاح لفيروس كورونا كوفيد 19، ولحد الساعه اعتماد اي لقاح يعتبر مؤامره مشكوك فيها اخلاقيا ورهان شبه خاسر بحياه ملايين البشر. كما انه ممكن ما يكونش لقاح، وغادي تستوجب علينا اننا نتعايشوا مع هذا الفيروس كيف ما تعايشنا مع فيروسات ما قبل بحال ايدز وسارس والميرس. لذلك ايها المشاهد الكريم خصنا ننشروا الوعي ونفهموا انه اللقاح راه باقي بعيد نوعا ما، وحتى لو ترفعات حاله طوارئ ولا تخفات اجراءات الحجر الصحي، راه الحل الوحيد اللي عندنا هو خصنا نحافظوا على التباعد الاجتماعي ونحافظوا على النظافه ديالنا. وفي الختام كل امنياتي بالشفاء لجميع المصابين والمرضى، تحيه عاليه للجنود الصفوف الاماميه من ممرضين واطباء وفاعلين. ودابا مزيان ملي شاركتي معنا هذه المعلومات كامله ووضحات لنا الفكره، غادي نبارطاجيو هذا الفيديو ونتلاقاو في حلقه اخرى ان شاء الله.